Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Donc, le cours d'aujourd'hui, c'est la superficie irrigable. اللي هي واحد لا دوني كنقلبوا عليها قبل ما نديروا l'installation ديال لا كولتور ديالنا. Donc la première des choses اللي كنديروه فاش الله كتكون عندنا واحد لو terrain agricole, la première des choses c'est le creusement ديال les forages ولا ديال les puits. كنقولوا les forages راكم كتعرفوهم, c'est les trous اللي كنحفروهم يعني بدي ماشين سوا غوطاري سوا الباطاج. هادو سون دو ميثود باش كيتحفروا avec une profondeur assez importante, ça dépasse les 80 mètres de profondeur. Les puits كيتحفروا بطريقه traditionnelle, manière traditionnelle, et les profondeurs ديالهم en général ça dépasse pas les 60 mètres de profondeur. Les forages كنديروهم في لي زون اللي كتكون فيهم لا ناف phréatique لان كنزلوا اون بروفوندور كنمشيو لا ناف. بور لي بوي سوا لا ناف phréatique الا كانت طالعه يعني مزيانه وقريبه لا سيرفاس, او كيكونوا دي بوش دو يعني بحال دي ريزيرفوار دو, دي سورس ولا عيون ولا هذا كيجمعوا لنا الماء. دونك هذاك فاش كنحفروا هذوك البيار كيكون عندنا واحد الحاجه اللي هاد لي فوراج. انا جو بارل فوراج سي لي شوز مودرن اللي كاينين اللي هما اللي كيتحفروا بزاف دابا في لي فيرم مودرن. دونك هاد لي فوراج اون فوا كنحفروهم عندنا واحد الحاجه كتسمى لو ديبي دي فوراج. شنو هو هاد ديبي دو فوراج؟ نشرحوه. سي لا كونتيتي دو اللي كتخرج ليا من هذاك لو فوراج دو مانيير كونتينيو. سا فو دير يعني هذيك لا ناب فرياتيك اللي كاينه لتحت في الارض, تحت الارض, اش كدير؟ كتعطيني الماء, كتخرج لي الماء, كتاليمونتي لي لو ريزيرفوار اون نو ديالي, وانا لو فوراج كنخرج منه الماء. دونك هذيك لا كونتيتي باش كتاليمونطا هذيك لا ناب فرياتيك, يعني مثلا الا كانت كتدخل ليها واحد 20 وانا جو بومب 20, دونك توجور هذيك لا ناب فرياتيك راني ما غاديش نيبويزيها, يعني غتبقى في لو ميم نيفو ديالها لان الماء داخل ديالها بحال ما خارج. سينو الا كانت هي كتدخل ليها 20 وانا كنهز منها 30 راه غادي يوقع ليا ايبويزمون ديال لا ناب فرياتيك. دونك لو ديبي ديال لو فوراج اللي كنديروه كيكون ريكوموندي باش كنبروتيجيو لونفيرونمون ديالنا وكنخدموا في لاغريكولتور ديورابل. لو ديبي ديال هاد لو فوراج خاصو يكون ايغال لا ريشارج ديال لا ناب. بهاد الطريقه كيفاش كنعرفوا بان هذاك لو ديبي ديالنا سا كوريسبون لا ريشارج ديال لا ناب؟ اون فوا كنديروا لو كروزمون ديال لي فوراج كنحفروه. فاش كنديروا لو كروزمون ديال الفوراج كنجيبوا واحد لي موطو بومب, واحد البومبات ديال الماء. انا كنرسم لكم هنا الفوراج ووصلنا لا ناب فرياتيك. كنجيب واحد لي موطو بومب كيبقاو يجروا الماء كيهزوا. هاد لي موطو بومب اش كيديروا؟ كيخدموا واحد 24 ساعه وكنخدموا بواحد لو ديبي كبير كيجروا الماء بزاف, بحال اون ايسي ديبويزي هذيك لا ناب. كنشوفوا واش غادي تخوى ولا ما يعني الماء ما غيبقاش. كان ايبويزيو الماء كنخرجوا, كنبقاو نخرجوا اون فوا بارفو كنخدموا غير 5 سوايع كيخوى هذاك الفوراج ديالنا. دونك اش كنقولوا؟ فوالا هاد لو ديبي راه كبير, كنقصوا كنبقاو غاديين كنقصوا حتى كنوصلوا واحد الوقيته ان لو فوراج كيبقى خدام 24 ساعه 48 ساعه 72 ساعه كونتيني وما كيخواش البير, ما كيخواش الفوراج. هنا كنقولوا فوالا هذا سي ان ديبي كونستون, سي سا كوريسبون لاليمونطاسيون ديال لا ناب ديالنا. هذه لا ميثود اللي كنديروها. دونك بور ترافايي هاد لا نوسيون ديال لا سوبرفيسي ايريغابل انا شرحت لكم لو ديبي ديال لو فوراج ولا لي سورس دو. يقدر قلنا فوراج, يقدر تكون عندي واد اللي كيدخل ليا الماء, تقدر تكون عندي ساقيه, بليزيور شوز. عندنا غنحتاجو ثاني واحد لا نوسيون اخرى, لو موا دو بوينت. وراه تبارك الله عليكم نتوما راكم كتعرفوا لو موا دو بوينت سي لو موا اللي كيكون عندنا فيه لو بوزوان ماكسيموم ديال لو, يعني لابيل ديال الماء كتكون كبيره بزاف. وكنمشيو لا جورني, يعني كنشوفوا الشهوره اللي كيكون فيهم لي فابو ترانسبيراسيون جورناليير لا بلوز امبورطونت. داكوغ اون افونس. عندنا هاد ليكزيرسيس اللي غنخدموا به. عندنا لي دوني كليماتيك كوم توجور. عندي لو نومبر دو جور بار موا, عندي البلوي افيكاس. هنا غادي نعطيكم واحد لانديس. عندي لي فابو ترانسبيراسيون جورناليير وعندي الكاسي. جينا مثلا لهاد الشهور عندي البلوي افيكاس, جي لا دوني هنايا ديال 40 ملم
pluie efficace 40 mm le mois ديال افريل. est-ce que c'est par jour ou là par mois؟ انا غادي ندير هنا علامه استفهام، jour ولا mois. غادي نمشي نديرهم بجوج. غادي نشوف الا كانت باغ جور، يعني هذاك لو موا دافريل شحال غيكون عندي صبات عندي في الشتا، يعني 40 مضروبه في 30. الا كانت عندي باغ جور 40 في 30 غتولي 1200 ملم، سي ترو بزاف. وغادي نجيو ثاني لو موا د ماي حتى هو واحد 900 ملم، سي ترو بزاف. الا قلنا باغ موا سي لوجيك، يعني بحال جاتك 1.5 ملم بار جور، سي لوجيك. دونك هذه غادي تكون هاد البلوي افيكاس غتكون عندي او مليمتر بار جور. فوالا انا غادي نمسح هنايا لو موا، غتولي عندي بار جور. هذه باش ما نتلفوش. Le T0, l'évapotranspiration de référence, عندي 4 mm, 5 mm, 6, 7, 7. إلا كتلاحظوا هنايا ce sont هاد لي موا، راه عندي هادو ce sont دي موا اللي كتكون فيهم الحرارة طالعة، حتى إلا كتلاحظوا حتى لو كويفيسيون كولتورال حتى هو كيكون كبير. دونك عندي ليفابوترانسبيراسيون. بارفوا راه تقدروا تصيبوا لي بلوي في جوان جويي اوت، ça coïncide avec les orages اللي كيكونوا عندنا في هاد لي موا. ندوزو للكيستيون. عندي ليكزيرسيس 1، عندي لي دوني شنو هما. اول حاجه انا جونتور لي دوني عطوني لو ديبي ديال لي غوتور 2 لتر باغ اور. عندي لو نومبر دو رومب باغ لين عندي وحده. pour l'espacement du goûteur les écartements عندي 5 fois 1. l'espacement des plantes 5 fois 3. donc هاد 5 3 ما غاديش تكون عندي une plantation haute densité، donc غتكون moyenne extensif. nombre de fourrages يعني لي بوي ولا لي فوراج لي سورس دو عندي جوج، هذا راه مهم. لو ديبي دو شاك فوراج، دونك فاش كنقول ديبي سي ان ديبي كونستون اللي كيبقى خدام ليا دائما واخا نبقى مخدم لو فوراج ديالي 24 اور. هنا غنعطيكم ثاني واحد الدوني في لا براتيك. توجور لي فوراج لو فونكسيونمون ديال لي فوراج ديالي كيخدم بواحد لا نورم ديال 18 ساعه ماكسيموم. علاش كنديروها 18 اور؟ باش كنخليو واحد 6 اور لو غوبو ديال هذاك الموتو بومب باش ما يسخنش بزاف، باش ما لان لا سخن بزاف كتكون عنده كونسوماسيون الكتريك زايده. وكنحيدو واحد 6 سوايع اللي كتكون في لي زور دو بوينت اللي كيكون فيهم الضوء غالي. هذه دابا ندوزو بارتي اخرى نهضروا على لي طاريف ديال لينيرجي في لو دومين اغريكول. فوالا اون باس لا كيستيون. لي كيستيون اللي عندنا دي كيستيون سامبل. calculer le nombre de plantes par hectare. هذه تبارك الله عليكم فولا ميتريزي. دونك هنا خصكم غير تعرفوا واش طالبه لكم باغ هكتار ولا في اكسبلواتاسيون ولا في بيون. بارفوا راه الا كنا في الكولتور ماريشير هذاك لو بيون اللي كيكون مغطي بالبلاستيك كيكون عبر ليا شحال فيه من بلونت، ولا اون سير شحال فيها من بلونت. دونك نومبر دو بلونت سي لا سوبرفيسي دان هكتار مقسومه على لي زيكارتمون. عطاتني 667 بلون باغ هكتار. سي لو كا اللي قلت لكم سي با اون كولتور هوت دونسيتي. هادو سو سون دي دونسيتي اللي كنديروهم في لوليفيي ونقدروا نديروها في سورتو اللي كدار في لي غوزاسي. نومبر دو غوتور باغ هكتار توجور عندي هنا لا نوسيون باغ هكتار. سوبرفيسي سيغ لي زيكارتمون عندي 2000 غوتور باغ هكتار. 2000 غوتور باغ هكتار، لان عندي هنا اونتر الغوتور والغوتور عندي فيه بيناتهم مترو، وبين لا غومب ولا غومب سي 5 متر، يعني 10000 مقسومه على 5 عطاتني 2000. لاحظوا هنايا بان شاك بلونت شحال عندها من غوتور. شاك بلونت عندها 3 غوتور، يعني شاك بلون عنده 3 غوتور. هذه غومارك غادي نديرها ونشوف بارفوا الا طلبات مني شي حاجه، مي هادو سون دي شوز اللي كنديرهم كيبقاو عندي. ندوزو question suivante. L'évapotranspiration de la culture de chaque mois, l'évapotranspiration de la culture journalière. انا فاش جيت لو طابلو ديالي انا نستعمل هنا لو روج، صبت هاد البلوي افيكاس رانا قلت لكم بان غتولي مليمتر باغ جور، لان باردون في الاول هذيك مليمتر باغ موا هي عندي هذه 40 ملم. دونك جو دوا لا ترانسفورمي المليمتر باغ جور باش يوليو عندي الوحدات بحال.
يعني هنا في الاو تي سي والاو تي 0 مليمتر باغ جور خصني نخدم مليمتر. qu'est-ce que j'ai fait 40 divisé sur 30 عطاتني 1,33. 30 divisé sur 31 عطاتني 0,97. s'il vous plaît في هاد لي دوني توجور كنخدموا ب2 chiffres après la virgule. جوج لي chiffres après la virgule. pour les autres mois عندي 0,00. donc le calcul ديال l'évapotranspiration de chaque jour عندي الكاسي le ETC égale à KC multiplié ET0 mm par jour bien sûr moins pluie efficace mm par jour. donc عطاتني هنايا 1,33 mm 2,42 mm 4,20 mm 5,6 mm et 4,8 mm. لا كتلاحظوا هنايا لي بوزوان اون نو ديالي غاديين وطالعين دونك كيتبعوا لو كليما ديالي. انا راه غادي هنايا في لي موا راه غادي الحال وكيسخن عندي. في لو موا اوت كان عندي بوتيتر شي دي كونديسيون كليماتيك بارتيكوليير ليفابوترانسبيراسيون كانت ناقصه بوتيتر كان الجو بارد هادشي راه سي نورمال. ليفابوترانسبيراسيون يعني لو بوزوان ديالي كان حتى هو ناقص. دونك pour le calcul de le mois, c'est facile, le nombre de jours fois l'évapotranspiration de la culture journalière. 40, 75, 126, 173 et 148. Il a le mois de juillet, c'est le mois de pointe, la demande en eau bzef. Voilà, un âge l'entour. Ça veut dire, في العام كامل اصعب وقيته اللي كندوز فيها يعني لا ليكتور ديال هاد الموا دو بوينت يعني لو لون ديال العام كامل. لا بيريود اللي كيكون عندي فيها لا دوموند وكيكون عندي فيها الضغط وكيكون عندي فيها لا بوينت سي لو موا دو جويي. لي جور ديال جويي اسكو لي جور دو جويي كيكونوا كاملين بحال هكا؟ نو. يعني لو ماكسيموم كيكون عندي هو 5.6. مي هنايا فاش درنا سي كوم اون موين اللي عندي في هذا يعني هاد 5.6 سي لو بوزوان اللي عندي ماكسيمال. الا عطيت انا لو ماكسيموم درت الريزونمون ديالي على لو ماكسيموم راه لي جوغ اللي يكون عندي فيهم غير لا دوموند قليله راه غادي نكون مرتاح. صافو دير الا كنتي في واحد البوتيك اللي كيخدم في رمضان كيكون عندي تماك الضغط كيخدم 12 ساعه وانا جي ريكروتي البيرسونال اللي خدم 12 ساعه راه غادي نساتيسفي لي كليون ديالي. الا جيت في واحد لو موا اخر ما فيش الخدمه بزاف ما نخدمش 12 ساعه غنخدم 10 ولكن راه ديجا عندي لو بيرسونيل دونك غنخدم اليز نقدر نخدم كلشي نقدر نقص وحدين دونك جو ترافاي اليز. اون كونتينيو بور لي كيسيون سويفونت. ندوموندي هنايا لا بلوفيومتري اوغير. لا بلوفيومتري اوغير ديالي لان هذا المعطى حتى هو مهم سي لا فيتيس باش كنعطي الماء ديالي. قرينا العلاقه ديالها لا بلوفيومتر اوغير مليمتر باغ باغ هكتار ايغال لو نومبر دو غوتور كنا حسبناه في لا كيسيون نيميرو 2. الديبي ديال الغوتور كانت عندنا وكنقسموا على هاد 10000 باش نهوموجينيزيو لي زونيتي يولي عندنا مليمتر باغ. دونك عطاتنا لا بلوفيومتري 0.4 مليمتر باغ. دونك فاش كنخدم سميتو لي موطو بومب ديالي وكنعطي الماء راه كتعطيني 0.4 مليمتر باغ باغ هكتار في كل ساعه. كل هكتار كيشد غير كنطلق الماء كل هكتار في ساعه كيشد 0.4 مليمتر. غنجيو دابا لو كالكول اللي عندنا عليه لو كور ديالنا اليوم ليسونسيال لا سوبرفيسي ايريغال. نتمنى الله نشرحوا هذا مزيان. جيت اش درت هاد لي زيتاب عندي اول حاجه لي سورس دو ديالي المداخل ديالي. راه هاد لا سوبرفيسي ايريغابل كيما شرحتها لكم قلت لكم بحال واحد الاب عنده واحد المدخول ديالو شهري كيتخلص واحد المدخول ديالو شهري. هذاك المدخول ديالو وعنده واحد العدد ديال الاولاد عنده مثلا 6 دراري. هذاك المدخول غيصرف به على دارو. واش هذاك المدخول غيكفيه انه يقري الدراري كاملين؟ ايه ولا لا؟ يقدر يكفيه ويشيط ليه يقدر ما يكفيش. الا كفاه تبارك الله هذاك الشيء اللي بغينا يسقي لنا كاع الارض ديالنا. الا ما كفاش دونك راه غيسقي غيقري شي وحدين وشي وحدين ما غيقريهمش لان ما عندوش الامكانيه باش يقري. دونك عندنا لي سورس دو بوغ لا فيرم عندنا دو فوغاج ها هما اللي قالوا لنا في الاول. لو ديبي ديسپونيبل بوغ لا فيرم ملي كيجي من هذوك لي دو فوغاج افيك ان ديبي كل فوغاج شحال كيعطيني في الثانيه
2 litres par seconde. الله يرضي عليكم، عندي هاد المعلومه ديال لتر بار سكوند هنا، عافاكم ما تلفوش فيها. راه خصني هاد الوحدات نخدم بالوحدات اللي كنخدم بهم. يعني الليتر راه ما كنخدمش به، باش كنخدم بالمليمتر، والسكوند ما كنخدمش بها، باش كنخدم بالوغ. دونك راه غادي نحولهم. اول قاعده غادي نعطيكم وعطيتها لكم، دون لا براتيك لي فوراج اي لي بوي نورمالمون فونكسيون 18 heures par jour. دونك انا الا قلت لك راه خدم لي الفوراج، راه خدمته النهار كامل. شحال خدمته؟ 18 اور، لان ما نبقاش نقدر نخدمو 24 ساعه على 24 ساعه العام كامل، لا غير تحرق، غير يخسر، غنكونسومي بزاف. دونك كندير 18 اور كوم موين اللي كتخدموا بها في لا براتيك. اون افونس. دونك لو ديسپونيبل اللي عندي، اللي كيكون عندي في لا فيرم باغ جور، يعني المدخول ديالي جورنالي، شنو هو لو نومبر دو فوراج مضروب في الديبي د الفوراج في لو نومبر دور دو فونكسيونمون باغ جور. عندي جوج لي فوراج 10 لتر سكوند، وعندي 18 ساعه نومبر دو فونكسيونمون. غادي نحولوا اللتر لاش المليمتر، قسمنا على 10000، والسكوند باش نحولوها للاغ كنقسموا على 3600، لان عندي الساعه فيها 60 دقيقه، فيها 60 ثانيه، كل دقيقه فيها 60 ثانيه، هي 3600، يعني الساعه فيها 3600 ثانيه. دونك نديروا لابليكاسيون نيميريك ديالنا، جوج في 10 على 3600 مقسوم على 10000 و 18 عطاتني المال اللي كنتج شاك جور اللي كيخرج ليا، ولا نقول الانتاج ديالي 129.6 ملم باغ جور. سي لو ديسپونيبل ديالي. دونك هادو هما الفلوس اللي دخل الوالد ديالك في النهار. الدراري شحال غيحتاجوا في النهار، شحال غيحتاجوا د الفلوس في النهار باش نعرف واش غادي نقري هادوك 6 ولا ما نقدش نقريهم؟ الا كانوا مثلا كل واحد، هادوك 6 الدراري كل واحد كيحتاج 30، دونك بالسته شحال غيحتاجوا؟ 180. واش يقدر يقريهم؟ نو، لانه هو عنده غير تقريبا 130، ما يقدرش. دونك الا كان عندهم محتاجين غير 20، 6 في 20 هي 120، هو عنده 129، دونك راه مزيان يقدر يقرا. غنجيو نشوفوا لو بوزوان ديالنا. لو بوزوان او موا دو بوينت شحال عندي؟ 5.6. سي لو موا دو جويي، هي اللي قلت لك به. هاد الدري اللي محتاجين هذيك اللي قلت لكم 30 ولا هذا، شحال محتاجين 5.6 ملم باغ جور لكل هكتار. باغ هكتار، يعني هذه راها باغ هكتار، كل هكتار كيحتاج 5. دونك هنا غادي نجي ندير العلاقه ديالي اللي درتها لكم هنا. لا سوبرفيسي ايريغابل اش كتساوي ليا؟ لو اللي عندي ديسپونيبل مقسوم على البوزوان دو بوينت باغ جور باغ هكتار. راه غير الوحدات هنا غيخرجوا ليا اشنو، علاش كنقلب مليمتر باغ جور لو ديسپونيبل، ليفابوترونسبيراسيون باغ جور يعني مليمتر باغ جور باغ هكتار. عطاتني 129.6 لابليكاسيون نيميريك، 129.6 مقسوم على 5.6 كتساوي ليا 23 هكتار فاصل 14. دونك انا بهاد لي دوني اللي عندي، هاد الباسان، هاد الماء اللي عندي اللي كيخرج ليا من لي فوراج اللي جمعت، شحال كيدير؟ نقدر نسقي به او ميم طون شاك جور 23.14 هكتار. امتى؟ في لي موا دو بوينت. اما مثلا لا جيت لو موا مثلا تماك ديال افريل، راه نقدر نسقي به اكثر، ولكن انا ملي كنجي كنحط لو سيستيم ديريغاسيون ديالي كنحطو على هذا الاساس، كان ايكيبي 23 هكتار واخا تكون عندي 100 هكتار. علاش؟ لان لا جيت ايكيبيت 100 هكتار وعندي هذا الماء اللي كاين هذا القد، وجا لو موا دو بوينت، اش غادي ندير؟ نسقي. غنسقي 100 هكتار ما نقدش، غنسقي غير 23. اش غيوقع لو غاست؟ هذيك 77 غادي تموت، ما عطيناهاش الماء، ما عطيناهاش لو بوزوان. هنا كنجيو الا كنا باغيين نطلعوا لا سوبرفيسي كنديروا اون اوتر استراتيجي. هاد لا استراتيجي كنديروا لي باسان داكيميلاسيون ديال الماء. سا فو دير بحال هذاك الوالد ديالك انت مني قلنا قبيله راه كتحتاج في لو موا دو بوينت كتحتاج 30، ولكن الايامات العاديه كتحتاج 20. اش كيدير الوالد ديالك؟ 120 يعني انت محتاج 20، هما 6 الدراري يعني كيحتاجوا 120، وشحال كتشيط ليه؟ تقريبا 10. كيجمع هذوك الشهور 10 10 10 10 10. فاش كيجي هذاك لو موا دو بوينت، هذاك الشيء اللي خزنوه في الباسان اللي جمعوا كيعاود يعطيه. دونك ما كيبقاش عنده غير 100 130، كتولي عنده 130 اللي خرجت بار جور بلوس لو ستوك اللي عنده في لو باسان ديالو. يقدر يدير في لو ستوك واحد 100، دونك كتولي عنده 230 وانت محتاج 200 180، دونك كيشيط ليه واحد شويه. دونك هذه هي لا استراتيجي اللي كان علاش كنحتاجوا اصلا لي باسان داكيميلاسيون د الماء. هادشي هنا فين كنستعملوه. او بعض المرات كنديروا دي كولتور
اللي كان مثلا هاد لا كولتور مثلا درت عندي 100 هكتار ايكيبيا، كندير مثلا من شهر 2 لشهر 3 30 هكتار ديال الزرع، وغادي مثلا جو دي نيمبورت كوا من شهر مثلا من شهر 2 حتى لشهر 6 كندير كيكون عندي لي سيريال، من شهر 6 لشهر 9 كيكون عندي المايس، من شهر 9 لشهر 12 اون اوتر كولتور، وكنبقى نجونغلي بهم دو تيل سورت انني كان اوكوبي لا فيرم ديالي وكنستغلها كامل. مي هادي سي لو بازيك. كتجي كتقول انا عندي لو بوزوان اون نو لو ديسپونيبل ديالي عندي 130 ملم باغ جور، غادي نشوف لو موا دو بوينت، دونك انا راه نقدر نيكيبي 23 هكتار بلا صداع. بغيت نزيد نيكيبي اكثر نزيد دوطخ فوغاج، وهذا هو لو كالكول اللي كيدار دابا فاش كتبغي تاخذ لي زوتوريزاسيون ديال ليكيبمون ديريغاسيون، كيطلبوا منك هاد ليتود. دونك باش نكملوا ليكزيرسيس ندوزو للدياب سويفونت. عندنا لا دوغي داغوزاج باغ سيكتور، هنا باقي ما هضرناش على السيكتور مي غادي نهضروا لا دوغي داغوزاج باغ موا. عندي لا غولاسيون ديالي هي شنو؟ دوغي داغوزاج اللي هي اون اور باغ جور، l'évapotranspiration de la culture ديالي sur le pluviométrie. Donc عندي l'évapotranspiration ديال افريل حتى لاوت. Donc pour le mois d'avril خاصني نسقي كل هكتار نعطيه 3.33 ساعة تقريبا، واحد 3 السوايع و 22 دقيقة تقريبا. pour le mois de mai كنعطي 6 السوايع، لو mois de juin 10 السوايع، جويي 14 ساعة ديال السقا كونتيني، اوت 12 ساعة. دونك هذه سي لا دوغي ديريغاسيون باش نعطي هذاك لو بوزوان بهذا ليكيبمون اللي عندي، هاد لو سيستيم ديريغاسيون راه خاصني في لو موا جويي 14 ساعة. سوبوزون درتو شي نهار وصبتو في لو موا دو جويي غتعطي 26 ساعة 26 heures. لو سيستيم ديريغاسيون اللي حاطو ديفايون خاسر ما خدامش. علاش؟ لان ما يمكنش ليا نعطي 26 ساعه، راه ما نقدرش، عندي النهار فيه غير 24 ساعه وماكسيموم. تما شنو خصنا نديرو؟ خصنا نزيدو العدد ديال لي غوتور. حنا بدينا كندخلو في واحد الدومين اخر ديال سكي تسمى لو ديمونسيونمون دو سيستيم ديريغاسيون. دونك لو نومبر دو غوتور خاصو يتزاد باش تكبر ليا لا بلوفيومتري اورير باش تزيد. بحال مثلا انت عندك واحد الرونديفو في كازا، وكازا نورمالمون المسافه من مكناس لكازا 240 كيلومتر. كنمشيو في لوطوروت، الماكسيموم اللي عندنا في لوطوروت شحال السرعه؟ 120 كيلومتر. دونك شحال غنديروها؟ في ساعتين. انت عندك واحد الطوموبيل عيانه كتمشي غير ب 90، واش غتوصل في ساعتين؟ لا ما يمكنش. دونك اش خاصك دير؟ غتبدل الطوموبيل، خاصك دير واحد الطوموبيل اللي غتمشي ب 120 ولا تمشي ب 125 ما ديباسيش القانون باش توصل في الوقت ديالك. دونك عندي لا بلوفيومتري هي اللي كتمكنني باش انني كنعطي لو بوزوان اون نو ديالي لهذيك لا كولتور في الوقت المناسب ديالها، يعني في نهارها. يعني الا جيت انا ديباسي درت 26 ساعه راه غندخل في النهار الاخر، والنهار الاخر حتى هو عنده لي بوزوان، دونك غيولي عندي ان ديفيسيت ديريغاسيون، ما عطيتش لي بوزوان. دونك نتمنى من الله تكونوا فهمتوا هذا الشيء، وحتى ندوزو لبارتي اخرى ان شاء الله باذن الله. تبارك الله عليكم.